قصتنا اليوم عن فيلم نغم في حياتي هل تاجر فريد الأطرش بمرضه للحصول على موفقة حسين فهمي للتمثيل في فيلم نغم في حياتي؟ هو فيلم من الأفلام الرومانسية الموسيقية للفنان الموسيقى الفريد الأطرش هو آخر أفلامه الغنائية التي قدمها خلال مسرطة الفنية فيلم نغم في حياتي الذي تعرض عام 1975 بدار سينما ديانا بالقاهرة بعد رحيل بطل الفيلم فريد الأطرش بشهور قليلة فيلم نغم في حياتي عن قصة لمارس البانيول وكتب السيناريو والحوار الدكتور يوسف جوهر وأخرجه حنري بركات الصديق الحميم لفريد وقام بالتمثيل فريد الأطرش مرفة أمين حسين فهمي عدلي كاسب وسلام الياس وكان فريد الأطرش مريض واشتد عليه المرض في هذا الفيلم وتحدث مع بركات على أنه يشعر أن فيلم نغم في حياتي سيكون آخر أفلامه ورشح بركات الفنان حسين فهمي لدور صغير في الفيلم وتردد حسين واعتذر إلى أنه عندما قابل فريد الأطرش في مكتب صبحي فرحات منتج الفيلم بالصدفة شاهد حسين فهمي فريد الأطرش حالته مش مستقرة وبان على وجهه المرض بوضوح فوافق حسين فهمي على تمثيل دوره في الفيلم واحتضا فريد الذي بكى من شدة فرحته بموافقة حسين الذي كان نجما وبطلا في السينما في ذلك الوقت وأيضا لأنه يشعر أنه سيكون آخر فيلم له قبل وفاته حسين فهمي وجد نفسه متأثرا بكلام فريد الأطرش وأخذ يؤكد له على سعادته بالعمل معه وترحابه من المشرقة في الفيلم وكان يستيقظ حسين كل يوم الاتمؤنان إن كان فريد الأطرش لا يزال على قيد الحياة حيث كان الجميع بما فيهم فريد نفسه يشعر أنه يعيش أيامه الأخيرة وقبل نهاية تصوير الفيلم مرض فريد مرضا شديدا وسافر إلى الخارج وانتهز المخرج لحصة سفره بالمطار لإجراء جراحة بالقلب وتم تصويره لاستغلال المشهد وهو يلوح بإيده مودعا في نهاية الفيلم ليرحل في ديسمبر 1974 أي قبل عرض الفيلم يتوفى في مستشفى الحايق في بيروت أثر أزمة قلبية في نفس العام ولم يشهد عرض الفيلم في السينما ويوم العرض الأول بالسينما بشارع ماد الدين اشتد السحام لرؤية فريد بعد غياب طويل عن شاشة السينما وفي اليوم التالي عقدت جماعية كتاب ونقاد السينما ندوى لمناقشة فيلم نغم في حياتي وأسنى يوسف السباعي وزير الثقافة ورئيس الجماعية في ذلك الوقت على الفيلم وسلم لأسرة الفيلم جائزة تقديرية من الجماعية غنى الموسيقال الكبير فريد الأطرش في الفيلم سلس أغنيات جميعها من ألحانه الأولى حبينا حبينا من كلمات توفيق بركات وأغنيت علشان مليش غيرك كلمات فتحي أورى وأخيرا أغنيت يا حبيبي يا غليين كلمات مرسي جميل عزيز